والآن هاكي هويندا، سوف أختم الكيوب في ناروتو. مذبح الطقوس؟ هل ينوي أن يحبسني مرة أخرى؟ والأسوأ من ذلك في طفل. كوشينا، هل أنت بخير؟ لقد قلت لك أنها وظيفتي كأب. إذن هي وظيفتي أيضا بما أنني أمه. هنالك طفل؟ لقد دافع عنه. هذه أول مرة أخسر فيها النقاش معك. حسنا، أنا أعرف أنك مصمم أن تفعل هذا. شكرا لك كوشينا. كوتشوسو ناجيتسو. كيوبي، أنت أيها الرابع، لماذا أتيت بي إلى هنا؟ جيروتورا، سوف أعطيك مفتاح الختم. خذها إلى السيد جيرايا بسرعة وخبئها. الآن فهمت. ميناتو يخطط أن يجعل ابنه هو الجين شوريكيا. أنا أعاهدك أن المفتاح معي. الآن سوف أذهب. لقد أتممنا كل شيء. كوشينا، وقتي يكاد ينفذ. علي البدء في استخدام هاكين هويندا. أريد أن أضع جزءا من طاقتي في داخل ناروتو. لنقل ما نريد. ستكون فترة طويلة قبل أن نقابله. ناروتو، لا تكن صعب الإرضاء، وكل الكثير، وكن قويا. تأكد من أنك تستحم كل يوم وتدفأ جيدا. أيضا لا تبقى لساعات متأخرة من الليل. أنت تحتاج للنوم الكثير، وتعرف على أصدقاء لست بحاجة الكثير منهم، فقط القليل. أصدقاء تستطيع فعلا أن تثق بهم. أمك لم تكن جيدة فعلا، لكن اجتهد بدراستك وتدرب بجدية على أختام النينجا. وتذكر إن لكل منا نقاط قوة ونقاط ضعف، لذا لا تحبط إذ لم تفلح في شيء ما. احترم مدرسيك والطلاب الأكبر منك سنا في المدرسة. سأخبرك شيئا مهما عن الخطوط الحمراء الثلاث للشينوبي. كن حذرا جدا في إعطاء أو اقتراض المال. ضع مكافآت المهمات في حساب توفيرك، فلتحافظ على نفسك يا بني، وابتعد عن رفاق السوء فلا خير في صحبتهم. وأحد الخطوط الحمراء هم النساء. أنا امرأة، لذا لن أعرف الكثير عن هذا، لكن كل ما عليك تذكره هو إن هذا العالم مكون من النساء والرجال، لذا من الطبيعي أن تهتم في بعض الفتيات، لكن ابتعد عن النساء السيئات. ابحث عن واحدة مثلي. وبالكلام عن الخطوط الحمراء الثلاث، كن حذرا من المعلم الجيرايا، مفهوم؟ ناروتو، من الآن فصاعدا سوف تواجه الكثير من الآلام والعقبات. كن صادقا مع نفسك، لا تتخذ حلما، ولتكن لك الثقة والشجاعة تحقق ذلك الحلم. هناك الكثير الذي أود أن أعلمك إياه. أتمنى أن أبقى معك أكثر ناروتو. أنا أحبك. أنا آسفة ميناتو، لقد استفدت وقتك أيضا. لا عليك ناروتو. رسالة والدك هي، أعتقد أنها
مثل رسالة أمك. حق هوين.